صباح الخير استاذ عبد. صباح الخير. صباح الخير استاذ عبد. صباح الخير. يا وردة الحب الصافي تررم. تسلم ايدين اللي سقاكي. صباح الخير ابو احمدين. صباح الخير استاذ عبد. صباح الخير. حدا سأل عني؟ سأل عنك السيد المدير، هيك قالت السكرتيرة. عينوا مدير؟ اي والله يا استاذ، وباينته شيء قاسي. قاسي؟ اي والله يا سيدي، قاسي قاسي لحاله، وإذا كان طريا فهو طريا لحاله. صحيح استاذ عبد، يعني ذكرتني بشغلي. يا لطيف يا لطيف، شو انت من حلال، الله نطقك لا تذكرني. خير يا ابا احمد. يعني على سيرة طري وطراوي، يطري لنا ايدك ووقعنا على طلب تعيين خدامكم احمد على الانتاج. اي والله راح يصير له الطلب اكثر من شهر بمكتبك. معك حق يا ابو احمد، بس هلا ما عاد يمشي الحال. عينوا مدير جديد، يعني صلاحياتي بموافقات توقفت. لا لا يا استاذ عبد، لا، يعني هلا صار فينا نقول راحت على الصبي؟ ما فيك تقول هيك، ولا يهمك، بنحل لك اياها مع المدير الجديد. يروح ربي يخلينا اياك ويعلي مناصبك. بتعرف ليش بحبك؟ ليش استاذ؟ انت اكثر واحد بيعرف يلقلق. يا ربي يخليك. اهلين ابو احمد. السلام عليكم. وعليكم. عملنا قهوة ابو احمد؟ على راسي استاذ، على راسي. الله يستر امبارح. هاي سبع الكبة. صباح الخير استاذ عبد اللطيف موهوب، مساعدكم للشؤون الإدارية. ألف مبروك على تعيينكم، وإن شاء الله بنكون عند حسن ظنكم. أولاً، مين قال لك إنه منصب المدير العام حكر على الرجال فقط؟ أنا عفواً. ثانياً، أنا لما بتكورت بحكي، أنت بس بتسكت وبتسمع، فهمان؟ ثالثاً، أنت لما بتكون مدير عام وبشرف المعاون تبعك بعد منك بساعة، شو بتعمل فيه؟ أنا 10 دقايق مو محرزة أستاذي، أستاذي. مو محرزة ما؟ اسمع، اللي عجبه عجبه، واللي ما عجبه قدامه حل من اثنين، يا أما بيستقيل وبينضرب على قامته، يا أما بنبعته على فرعنا بدير الزور يعمل برونزاج هنيك. فهمت؟ أعتقد إيه. العمى يلطش فؤادك. شرسة هاي المديرة لك مساعد بالجيش هي. شوي تاني رح تنزلني كواع وركب. هاد ولا شيء بالنسبة للي ساويته فيني حبيبي، بس ما تخاف علي، محسوبك طلع قد وقدود. فزيت بوشها وقلت لها ديري بالك، ها أنا مالي أي موظف عندك، أنا مدير المالية. يا عرضك شو قوي، هيك قلت لها؟ هيك قلت لها، يعني قلت أحسن ما تطلع علينا بالعالم. وسكتت؟ يعني أنا اللي بتذكره إنه وقتها سكتت، إيه سكتت. قال لك قوم يا لك إيه، هذا الحكي كان كله بالبداية يعني، بعدين لما لفت من ورا المكتب وصارت ناحية وعيونها عم تقدح علي شرر، قالت لي دير بالك ها، أنا مالي أي مدير، بفش نيعك، فهمت ولا ما فهمت؟ بتوقف قدامي بكل احترام وبتنتقي مفرداتك قبل ما تحكيها معي. قالت لك بفش نيعك؟ الله وكيلك. ضربتها؟ ايه لا. العمى شو هالبلوة؟ شايف لك عبد، شايف؟ شايف على هالمصيبة؟ قال بفش نيعك قال. لا وشو بتقلي انتقي مفرداتك كمان. ايدي على راسك لك عبد، بحياتك مر عليك مدير عام بيقول لمدير عنده فش نيعك؟ فش نيعة؟ والله من البكالوريا ما سمعتها. وبشرط حناكك كمان، اللي عجبه عجبه واللي ما عجبه قدامه حل من اثنين، يا بيستقيل يا بيروح على فرعنا بدير الزور بيعمل برونزاج هنيك، وهذا الحكي بتبلغه لكل الموظفين اللي قسمك. مثل ما بدك استاذي، بس روقي، حقك على راسي من فوق، بوعدك ما اتصرف اي تصرف الا بعد الرجوع لحضرتك. اطلب لك قهوة تروي دمك؟ لا بدي قهوة ولا بدي ضرة بالسخن، هي مو شغلتك، روح على شغلك، ظريف. اقسم بالله هذا اللي صار، لك يا جماعة خفت، لأول مرة بحياتي بحس بالخوف. العمى العمى العمى، تصوروا رفعت ايدها بدها تحك شعرها، قمت وطيت راسي افتكرتها رح تضربني. وما ابو ميسر يعني اكيد ما العمى، بس ما عاد بدها وقفه شباب، لازم نرفع كتاب للسيد الوزير نحكي له عن المهزلة اللي عم بتصير هون، ولا شو رايكم؟ بلا ما نستعجل، يا انا يا هي بهالمديريه، بس القصة بدها شوية تفكير. ولك هذا اسمه تخطيط فاشل، لك اذا المدير التنفيذي تبع المشروع طلع معه هيك مخطط، فما عتبنا على مساعد المهندس ولا المتعهد. لك صد حالك واسكت اذا بدك تحكي، اذا ما بدك تحكي فهذا افظع، لانك بتعرف حالك انك انت غلطان. شوف ولا غلط تاني بالمخطط مثل هذا، بعمل وشك مخطط، بخلي مرتك ما تعرفك. انت متجوز ولا؟ بخلي امك ما تعرفك. خذ هالمخطط الزفت هذا من وشي، بكره الساعة 12 الظهر بدي اشوف واحد على مكتبي، 12:05 ما صار مخطط متسطح على مكتبي، بدي ابعتك على دير الزور تتسطح هنيك تعمل برونزاج، فهمت؟ نلعب وشو لا؟ يعطيك العافية معلمتنا. معلمتنا؟ شو وين قاعد انت؟ صنايعي بشي ورشة ولا بساق الجن؟ شو رايك تعطيني مفتاح الشقة 16؟ لا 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 تواخذيني. خلص خلص، اسمع لقلك، لك إذا بكره بيجي أو أي يوم تاني بيجي بلاقيك متأخر على الدوام مثل ما كنت متأخر اليوم، قسما بالله ببعتك على فرعنا بدير الزور تعمل برونزاج هنيك، فهمت ولا؟ فهمت. ايه صرف صرف. ولا كنتوا موظفين مديرية محترمة، لا كنتوا زبالة، ولا والله بفتح مشان ها، لأنه نحن جايين نلعب هون. روح نلعب من وشي. وانت لا، انت وياه وياه ليش عم تتفرجوا؟ كل واحد يروح على شغله. حواش! مرحبا ماما. أهلين حبيبتي، الله يعطيك العافية ويبعث لك ابن الحلال اللي يسر قلبك وخاطرك يا حق. كان يعرف يجي المغضوب. ايه حبيبتي احكي لي شو صار معك اليوم، ان شاء الله ما لقيتي صعوبات بهالمنصب الجديد. يا لطيف يا مي، يا لطيف شو بدي احكي لك لاحكي لك. المديرية فلتانة فلتة، فلتانة فلتة، بتقولي حاج. يوه، على اساس انه كان طاير عقلك لانك صرتي مدير عام لمديرية محترمة. ما اختلفنا، المديرية محترمة، بس الناس اللي فيها من صغيرهم لكبيرهم مو محترمين. أنا قايمة أفتح الباب. يلا جاي جاي. مرحبا يا أختي. أهلين يا أخي، أمور؟ والله الأستاذة ملك الزيزفون هون؟ إيه هون. مين حضرتك بلا صغرى؟ أنا مساعد الأستاذة بالشؤون الإدارية. يا أهلين وسهلين، يا أهلين وسهلين، تفضل، ما بصير تضل واقف على الباب. لا معلش، يمكن الوقت مو مناسب، غير مرة إن شاء الله. ما بيصير يا ابني، موظف عن بنتي وتضل واقف على الباب، ما بيصير. تفضل تفضل. أمرك. يا أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا. يا ميت اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، تفضل. حضرتك امها للاستاذه ملك؟ ايه انا امها. يخزي العين، اول شيء فكرتك اختها، ما في من الاستاذة ملك، الله يخلي لك اياها يا رب. يا ميت اهلين وسهلين، تفضل لانده لك اياها. يلا تفضل. هلا هدول بدهم يسرقوا الكازينو ياسر، جورج كلوني وبراد بيت. مش عارفه هديك اللي مرقت؟ هديك حبيبته لهداك جورج كلوني من زمان. انا حضران الفيلم شي.